عكس التوقعات التي تنبأت بتغيير حكومي عميق، فضل الرئيس الجزائري إجراء تعديل على 6 وزارات فقط، مع الاحتفاظ بالوزير الأول أيمن بن عبد الرحمن وأغلب الوزراء في الحقائب السيادية. الرئيس تبون عين وزيرا جديدا للداخلية شغل منصب مستشار في الرئاسة مكلفا بالمناطق المحرومة، في خطوة تأتي حسب مراقبين لتعميم التنمية المحلية والحسم في ملف الدعم الاجتماعي الموجه. رجل له خبرة كبيرة، وكان في الجامعات المحلية والاحتكاك، وكان والي في عدة ولايات. اليوم لما يمشي لهذه الوزارة أظن راح يعطي لها دفعة قوية، لأنه يصبح كل الولاد تحت إمارته. وفي هذه الحالة لأن الولاد لا ننسى أنهم هم يسيرون الشأن العام. وأمام التحديات التي تنتظر الجزائر، احتفظ الرئيس عبد المجيد تبون بوزير الخارجية الذي يواصل التحضير للقمة العربية، إلى جانب وزير الطاقة الذي تنتظره تحديات كبيرة في قطاع الغاز والمناجم تحديدا، إضافة إلى وزير الصناعة المشتغل على مسألة تنويع الاقتصاد. نعيش أزمة طاقة وتداعيات حرب روسيا وأوكرانيا، مشكلة الغاز الخانقة بالنسبة لأوروبا وبالنسبة للكثير من الدول. والجزائر كبلد غازي وبلد طاقوي يحتاج إلى استراتيجيته تكون مستمرة. وزير الصحة الذي سير أزمة كورونا باقتدار تم عزله واستدعاؤه لمهام أخرى، فيما تم إلغاء وزارات منتدبة لتخفيف الأعباء المالية في إطار سياسة التقشف. تعديل وزاري وإن جاء مخالفا للانتظارات، إلا أنه يعكس رغبة الرئيس الجزائري في مواصلة العمل بنفس الحكومة تقريبا، حفاظا على الديناميكية المحققة في السنتين الأخيرتين. لمركز أخبار قنوات أبو ظبي، محمد دمزيان برغل، الجزائر.